المدينة على واحد البعد ديال واحد المسافة ديال كيلومتر تقريبا الى حدود المدرسة ديال الرميله، وهي كتمر في هذا الدوار هذا اجل ديال شهرين. يعني كاين البلاد هنا مزاحمه، يدبروا لنا شي بلاصه، راه دبروا لينا صافي. حنا مع اعتبارا من اليوم انا محسوب بادي ان donc شاء الله. شهرين. شهرين ان شاء الله. ان شاء الله حنا donc حنا نعولوا على الاخر ديال شهر 4 نكونوا ان شاء الله. ان شاء الله الرحمن الرحيم. مع رمضان شوية ال rendement كاين. ما كاين ولكن رمضان. حنا غنديروا المجهود ديالنا ان شاء الله. رمضان هو ديال الخدمه. لا، داك الشيء اللي كاين. واحد النقطة اللي باش كدير هاد ال bicouche، ضروري يكون الجو موجود. شهر 4 يكون فهمتي، شهر 4 فهمتي هي ال bicouche هو الاخر. نعم، من على الشهر يكون. شهر 4 يكون سخون الحال. مع المسائل. شي شتا ولا شي حاجه ولا تقدر دير شي حاجه. ديك الساعة المسائل التقنيه. شوف، المسائل التقنية راه هما كيعرفوها، ولكن المسائل كاينين الاساس ديال يبداو الخدمة هما بزاف. لا، من بادي ان شاء الله، انا بادي دائما installation. سمحتي لي، دابا الطريق هذه 700 كدينا حتى الدريوش. دابا من هذه النقطة هذه حتى الدريوش طريق piste، 4 ساعات ديال الطريق. فهمتي، غير المسائل التقنيه. المسافة ديال من ايت ميت ولا من الكدام حتى الدريوش كتسهل، كدوز على مجموعة مدارس كبيره، على مدرسه الخاط، مدرسه العنبر، مدرسه محشيمه، يعني ثلاثة ديال الفرعيات ومجموعة ديال المدارس. كدوز ايضا على دوار عنبر، دوار ابو عيادن، دوار محجيبه، دوار افاضل. يعني كاين واحد الكثافة سكانية مهمه، كاين مدارس. دابا غير ملي كتكون الشتا سيد العامل، كيحملوا الوديان، حتى التلاميذ ما كيدوزوش للمدارس ديالهم. كاين واحد المجموعة donc ديال اذا تفك المشكل هذا، واش هذا تفك هذا المشكل؟ إلا غتفك حتى مجموعة مدارس كبيره، ولكن باقي الطريق حتى الدريوش فيها 14 كيلومتر من هذه النقطة هذه. حتى المستقبل الا كاين شي حاجة ان شاء الله، ان شاء الله. عاونونا في السيد العامل. ان شاء الله نشوفوا بعدا تصوبوا بعدا هذه. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. إذا سيد يعني 800 كافيه. Par contre في الواد لا، عندنا رديء رديء. هادشي ديال مكتب الدراسات. نعم، زين. مزيان، الله يجازيهم بخير، ولكن انا فهمتي كنشوف ال terrain بعض المرات، فهمتي كنديرو، فهمتي ما كان جمال.